بجدك بسرعة. ايه يا خليل؟ بسيطة الحمد لله. هي يبدو ان راسها اتخبطت في طرف المركب فاغمى عليها قبل ما تقع في الميه. يعني هي كويسه فاقت يا خليل؟ هي الحمد لله بس هي نايمه شويه دلوقتي. احنا طبعا حطينا تحت الملاحظه كام ساعه عشان نطمن، انما مبدئيا كل الفحوصات اللي عملناها مفيش حاجه تقلق خالص. ما عندهاش غير شرخ صغير كده جنب الكوع اليمين وهنعمل لها كبيره خلاص. طب مالك كده؟ انت قلبك ضعيف كده ليه يا نادر؟ ما كنتش عارف ان قلبك ضعيف كده. بالمناسبه بتاخد الدواء اللي كتبته لك ولا ده وقت يا خليل، خلينا في البنت المسكينه دي. وانت خد امك واختك وارجعوا الاوتيل، انا اللي هقعد مع نهى هنا. لا احنا هنفضل جنبها لحد ما تفوق. لا يا حبيبتي، انت هترجع الاوتيل عشان تقعدي جنب الاطفال تطمنيهم بعد الخضه المنيله اللي اتخضوها. لا احسن ماما هي اللي تقعد جنب نهى، هي اكتر واحده واخده عليها. ايوه صح. روحوا انتوا، انا هفضل هنا مع بابا. من فضلك يا سوريا خدي ابنك ده وارجعوا الاوتيل. اتفضلي اتفضلي. يلا يلا يا حبيبي يلا. ده لو طبطب عليها طبطبتين هتتفك وتقول له على كل حاجه. هو ده اللي همك يا ماما؟ بجد هو ده اللي همك دلوقتي؟ انت بتعلي صوتك عليا؟ هو مين اللي عمل كده؟ انا؟ يا ماما مش وقت خناق دلوقتي، اهم حاجه العيال اتفزعوا بجد. هو اصلا غلط باين من اوله. اوعي يلا. انا عاوزه مامي، انا عاوزه اشوفها. خلاص بقى يا كارما اهدي، ماما بقت كويسه الحمد لله. انا بجد بكره بابي جدا، انا بكرهه. الله، عيب يا كارما الكلام ده. اكيد بابي مش قصده يزق ماما في الميه يعني. لا بابي ضرب مامي سقها وقع. خلاص يا عمر، بقالنا 4 ساعات بنتكلم في نفس الموضوع. هم كلموني وطمنوني عليها انها بقت كويسه الحمد لله. دول شكلهم جم. الاولاد فين؟ جوه في البلكونه. ليش حبيبتي مامي كويسه. عمر خد كارما وزينة وروحوا اوضتكم. يلا انا عاوزه اشوف مامي. مامي حبيبتي كويسه، جده هيجيبها كمان شويه ويجي. لا ماليش دعوه، انا عاوزه اشوفها دلوقتي. وبعدين يلا حبيبتي اسمعي الكلام. شايفين البنت خايفه منه. لا ملهاش حق، ملهاش حق تخاف منك بعد اللي انت عملته. نعم الكلام ده ليا انا؟ تصور يا مراد ان الكلام ده ليك انت. هو لو كان نوع حصل لها حاجه كنت هتبص لنفسك ازاي؟ كان هيجي لك عين تبص لولادك؟ قبل ما تحاسب غيرك روح حاسب نفسك الاول. انا هنزل اقعد مع امير عشان اليوم مش ناقص. ويا ريت يا مامي، يا ريت تبقي حقانيه في الموضوع ده، يمكن يفوق لنفسه. عاجبك كده؟ وانت بقى مش ناوي تقول لنا ايه اللي حصل عشان كل حصل ده؟ حصل بقى يا هدى، انا مش ناقصك والنبي. انا هغور عشان ما اقولش حد من لا لا بقول لك ايه، خليك انا اللي همشي. انا اروح الكلاب شويه، تيجي يا ايهاب؟ لا انا هقعد شويه. دي عزة، افتح عليها اقول لها ايه؟ نهى بخير يا حبيبتي. لا بس في المستشفى، اصل جوزها حدفها في البحر. وانت بقى عامله ايه؟ فراخ ولا لحمه؟